صباح الخير عليكم، نتمنىكم تكونوا صبحتوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم نصيحة غنعطيها ل les femmes كاملين. سلام، صباح الخير حبيبتي، لاباس عليك؟ بخير علينا وعليكم الصحيحة والراحة حبيبه ديالي. مرحبا، صافي مزيان، كوني هانيه، مرحبا. Alors وقعوا شي طرائف قدامي البارح وبغيت ن partager هم معاكم وبغيتكم تستافدوا منهم. العيالات، المراة باش تعيش حياتها زوين خصك ما تكونيش من النوع اللي غير كتنقري على الراجل. عافاك حبيبتي، عافاك سيدتي، كما كنتي عودي تشوفي شي حوايج ميكي، لان ملي كتولي بالنقير شكون اللي كياكل الدق؟ انتي. اول حاجة الراجل ما عمرو غيدير لك داكشي اللي انتي كتنقري عليه بعدا، حيت الا ما جيتيش معاه بالخاطر ما عمرك غتشدي منه حتى شي حاجة. Alors باش تعيشي مزيان شوفي بعينك وسكتي، ومني يجيب لك شي حاجة شكرا حبيبه، زوينة الله يحفظك. علاش قلت لك عندي سيده اللي البارح كتشكي عليا وبزاف وبقى فيا الحال عي على الهضرة بيناتهم، مثلا كتهضر معاه على شي حاجة ما كيعجبوش الحال، حتى الراجل طفش، حتى الراجل مشى بحالاته، حتى وكتقول لي بان هي السبب، لان قالت لك انا كثرت عليه، قالت زعما بغيت نزيرو، بغيت نجعلو يكون منضاف، بغيت. لا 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 الحبيبة ديالي، سيداتي، اللي ديري باش تعيشي مزيان هو انك تكوني وتبقى فيك ديك الانوثة. المراة خصها تبقى فيها ديك الانوثة، حبيبه، واخا، شكرا، بلا ما وشوفوا ديك الانوثة راه زوينة لنا حنا، يعني راه ملي كتولي عصبية وتولي حرشه بزاف حتى واحد ما غيحملك، ما غيحملكش ولادك، ما غيحملكش راجلك، ما غيحملكش الناس اللي دايرين بيك. حتى الناس اللي دايرين بيك فاش كيشوفوك toi méchante، يعني مشهده مشهده تهضري بالشهد، انت اللي متحكمه، انت اللي في يدك زعما الشغل، كتهضري بطريقة لا لا حبيبتي. ونوصيك سيداتي دائما الشفيرات ركبيهم، صايبي الضفيرات، المكياج، الحنيكات يكونوا دائما موردين، ما تخليش راسك شاحبه، ما تخليش راسك غير التماره، ما تخليش راسك غير لا. حاولي دائما نطلب من الزوج ديالي حبيبه عافاك واش ممكن دير لي هادي، حبيبه عافاك واش تجيب لي هادي، غير بالخاطر. عندي جيران حدايا حتى هما دائما صداع. علاش المراة كتزير على الراجل؟ علاش حنا نزيروا على الرجال؟ علاش ما نديروش معاهم الخاطر؟ لان من راسك شوفي انطلقي من نفسك، الا لقيتي اللي يدير لك الخاطر كتعيشي مزيان. واش انت غتبغي الراجل اللي كينقر عليك اللي كيغوت عليك؟ ما تبغيش. حتى هي نفس الطريقة. مثلا واخا يجي الراجل يقول لي انت غالطه انت كذا، اسمح لي ما رديتش البال، اسمح لي حبيبه هادي. يعني انت حاولي سيداتي انك تكوني calme، ولكن المراة كما كنقول لكم دائما تكون منقيه حالتها، دائما كتلبسي زوين، دائما تكوني في النظرة الراجل نقية وزوينه. لبسي قادي، انتي محتجبه شري الحويجات ديال الحجاب ولكن لبسي. عندي سيده عاوتاني وحده اخرى كانت هكا غاية في الجمال، كتقاد راسها دائما غادا مزيان، غادا في حياتها زوين، عاجبه راجلها. نهار مشات للحج الله يتقبل مزيان، ولكن une fois مشات للحج ولات دائما ملويه واحد الشال، غير ملويه ماشي ديك الدريره مقاده. راه كاينين اللي ما شاء الله تبارك الرحمن حجابيات، ولكن الا شتيهم راه زوينين. هنا غيبدا المشكل دابا. une fois ولات هكا حجابيه ما بقاش كدير في راسها، ما بقاش كتصبغ شعرها، صافي قالت انا مشيت للحج كبرت في l'âge صافي. فين غيولي المشكل؟ هو ان الزوج ديالها دابا ولا كيتشكى، علاش ما صبغتيش شعرك، علاش انتي ما زويناش، علاش انتي هكا، علاش انتي هكا. فهمتوا؟ يعني الانسان خصو يتهلا في روحو، لبسو مزيان، قادو يا العيالات، ما ترخيش على راسك. حتى انتيا لما كتكوني شايفه راسك زوينة وعاجبك الحال كتحسي. غتحسي براسك مرتاحة. ولكن الا بقيتي الوجه شاحب ما كديري والو. انا ننصحك سيداتي، كاينه غير Fair and Lovely كدير 13 درهم وكترد لك الوجيه زوين هكا نقيقي. Chaque jour ديريها في الصباح، في 12، في الليل، كل مرة نبغي نخرج نرطب وجهي. كحيله دائما في العوينات، rouge à lèvres دائما في الفيم، الضفيرات حاولي يكونوا مصبوغين. حاولي تكوني باينة للراجل مرا، حيت هما كيخرجوا على برا كيشوفوا عيالات دايرين ها، وانتيا لداخل حالتك حاله، مقابله غير الكوزينه، مقابله غير المشاكل. وملي كتقابل المراة غير الكوزينة كيولي غير طالع عليها الدم، ما كتوقع عجبها حتى حاجه. حبيبتي، حاولي انك تنظمي راسك. ونصيحة اخرى لاي مراة، انت كتحسي براسك معصبه، سيري حبيبتي عند الطبيبة دوزي، ياك تجي دوز لك ولا عندي العصب كتعصب هكا كتعصب هكا، نعم لاله، تخرج لك traitement اللي فيها المغنيسيوم، فيها كوينه décalmant، وتولي لاله. ها حاسه بوجهي ناشف، نمشي للكريمات نديرهم. حاسه بفمي زراق، les rouges à lèvres، راه كاينه rouge à lèvres دايرة 10 دراهم وما نقلش بلاش. انا كنوصي اي مرة حاولي تخلي راسك ها الحويجات. كنوصيك، شوفي يعطيك باش تقداي، قصي من هنا ومن هنا وبقى دير حاله. حيت انا علاش كنعيش انا مع الناس كامل، شايفه الناس اللي لاباس عليهم، شايفه الناس اللي بسطاء، شايفه الناس اللي، ولكن المراة اللي عايشه مزيان هي اللي المراة الفلوس في جيبها، دائما كتقاد الحالة، دائما كضرب راسها، دائما كتضحك، دائما كتلعب. فهمتي عليها الحياه. تهلاو في روحكم، تهلاو في روحكم، عيشوا مزيان، لبسوا، ضحكوا، لعبوا. نقطة أخرى تاني نوصيكم عليها، سامحوا أختي. الراجل دار شي خطأ سامحيه، هضر معاك ودار فيك، ميكي دير راسك بحال ما سمعتيش وعاودي كملي. عندك يسحب لك غادي تربي الراجل، ما عمرك غتربيه. واش واحد مربي سنين على واحد القضية غتجي انت وتحيديها منه؟ تحيديش. فعليها حاولي تخدمي على نفسك انك تكوني لابسه قاده كتضحكي. هذا انت خدامه على نفسك، ما تحضيش هو، حضي راسك انتيا، ياك حضي راسك انتيا، ما تحضيش هو. ردي البال راسك انتيا. انا مثلا كنهضر على راسي، لما كنقاد وكنصاوب كنحس براسي مفرفشه، كنحس براسي بخير. شربوا les vitamines، شربوا les vitamines، شربوا le magnésium. واخا انا نعطيكم واحد الفيتامين اللي زوين، شربيه كل نهار. هانتي حبيبتي، هذا غزال كتشربيه ما تبقاش السخفه، ما تبقاش العيا. في خباركم فاش كيكون عندنا نقص الفيتامين كيجينا اكتئاب، كنبقاو فاشلين، كيعجبناش الحال. كتشربي الفيتامين كتولي منتعشه، تولي ضاحكه، تولي لاعبه. شربي لي خيتي les vitamines. انا اختيتكم دائما les vitamines معايا. مثلا كتدخلي الصباح الخدمة KO، مثلا كنهضر لكم على راسي، كنجي للخدمة كنحس براسي KO، كنشرب les vitamines كنولي واحدة اخرى. شوفوا دابا الطاقه، الحيويه، النشاط. ودائما عمري راسك بانك تكوني فرحانه، تكوني ضاحكه، تكوني لاعبه. ما يضحككش شي حد، ما يفرحكش شي حد، فرحي راسك براسك. صبغي شعرك، قدي المكياج، قدي ضفيراتك، لبسي، شري، ضحكي، لعبي. هادشي اللي غنوصيكم. المهم ما نطول عليكم، صباحكم مبروك. انا ملي غتبان لي شي حاجة غنبارطاجيها معكم. انا ما دايرة هاد القناة غير نبارطاجي معكم الحويجات اللي ينفعوا الناس. سيداتي، تهلاي لي في روحك، ما تبقايش راده البال على الراجل، خليه هو يدير اللي بغا. ردي البال راسك، ضحكي ولعبي مع راسك. صباحكم مبروك، bisous ليكم كاملين، شكرا.